مرحبا. بيروت Secrets هو كل القصص اللي صارت من وراء الكواليس لفيلم ترويقة بيروت، القصص اللي ما قدرت أعرضها، ما قدرت انشرها، وحكايات انحكت وقصص انقالت وأسرار انكشفت ولحظات انعملت بس ما حدا شافهم. ولما بلشت أفكر إنه عبالي شارك معكم هاي الخبريات، خطر عبالي كمل بالموضوع. في قصص رح تشوفوها ورح تسمعوها، ال sound ما رح يكون منيح، اللقطة يمكن تكون out of focus أوقات، ال sound يمكن يكون واطي أوقات، ما عليه، لأنه ما كان من المخطط إنه يتصور، صاروا هيك. بين لقطة ولقطة كان في سر، وكل لقطة ولقطة في سر. يعني لحد هلا قد ايه صار لي ببيروت أنا؟ قد ايه؟ 5 6 أيام، 6 أيام. Yeah. هيدا أهم event صار. This. This. Interesting. هيدا أهم event. That's good, I guess. I'm lucky. No? Yes. You're lucky. أنا I'm lucky أكيد. We're both lucky. Let's agree on that. Yes. بالضبط. No, I'm just. Yes. I'm going to Paris in 2 days. Hopefully, يعني ب6 شهر. Hopefully this will change my mood. Cut. And I'm supposed to have like cooked food. I miss it. صار لي 4 5 جمعة ما ماكلة أكل طبخ. بعد ما نصور فيه اجي لعندي؟ ايه أنا مش مستعجلة، أنا فكرتك أنت عندك شغل. لا، my mom she wants me to do a report for her. ايه تعي اعملي، ما عندي مشكلة. I need to focus and I don't focus at home. أنا ما عندي شيء اليوم، فضيت حالي اليوم عشان هذا التصوير بس. بكرة دارس أنت؟ لا، أنا قراية، عندي readings. عندي readings all day and then I'm gonna see if I can write something afternoon. Nothing special. بس أنا بحب أقرأ بالنهار. بالليل بكسل، بتعرفي؟ Like I feel like I don't want to do anything بالليل. حلوة بيروت، ليك المنظر. I like it. من السيارة بس. جد ضيعوية انت. شو؟ ضيعوية بالضيعة. Like حسيتك كأنه ناقصك بس هيك شال بتصيري تيتا، تيتا جورجيت، طنطا جورجيت. لا I mean طب برا بيروت. I have Laura. Okay. يعني بيروت ما في كثير عالم. Who do you hang out with? Here? Other than me يعني. Hang out مش انه هيك صاحبة عادية، انه like hang out you feel comfortable. هاي البنت اللي شفناها مرة هي وصاحبها، اللي تركت صاحبها ونحفت وضعفت وما بعرف شو، اللي كانت عاملة مع مليلة منخارة. You forgot her? She's your friend. اللي she likes you a lot. معجبة أو fan. أخدتيني على بيتهم بالرابية on Valentine's Day. No. كل هيدا it shows that you guys are friends. Yeah. كل واحد بده يحكي عن بيروت يحاول يلاقي طريقة يخفي وجع، يخفي فيها وجعه، يعمل حاله عم يعمل تكتيك، يسيطر على الاشياء، كل الاشياء ماشية تمام. كل واحد بده يعيش ببيروت من ايام زمان كتير كتير لهلا، كل واحد عم يجرب يلاقي تعريف لبيروت ويفهمه، بس هي الحقيقة مجرد مدينة فيها تعدد، فيها امرأة جميلة، فيها رجل جميل، فيها شاعر، فيها كاتب، فيها فنان، فيها شحات، فيها عربي، فيها أجنبي. بطبيعة الحال بدها تكون مش مدينة عادية، وما فيها نظام، لازم بتكون مش مدينة عادية أكثر. وكل الناس بحبوا بيروت وبحبوا يفلوا منها. بيروت شيء ما بيشبه شيء.